اغتسل فمات. فقال صلى الله عليه وسلم: قتلوه قتلهم الله، هلا سألوا إذا لم يعلموا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. مشاهدينا الكرام أيها المشاهدات الكريمات، معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم إلى هذا العدد الجديد من برنامج هلا سألوا، والذي نسأل الحق فيه تعالى أن يأخذ بنواصينا إلى البر والتقوى، وأن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، إنه بكل جميل كفيل، وهو حسبنا ونعم الوكيل. نرحب بكم مشاهدينا الكرام، ونرحب بضيفي البرنامج الذي يتولى الإجابة عن أسئلتكم واستفساراتكم الشرعية، فضيلة الدكتور سعيد بويزري. مرحبا بك فضيلة الدكتور، أهلا وسهلا بك. مرحبا. للتواصل معنا مشاهدينا الكرام عبر هذا البرنامج، أرقام التواصل هي 021 37 42 87، ولمن يتعذر عليه الاتصال بنا مباشرة البريد العادي والبريد الإلكتروني في خدمة الجميع. بالأمس كنا قد تكلمنا دكتور سعيد عن سورة الإخلاص، وعن معاني هذه السورة الكريمة، وعن معنى التوحيد وتحقيقه لدى نفوس الناس. واليوم بحول الله ومشيئته نتكلم عن سورة لا تقل عظمة عن سورة الإخلاص، وهي سورة الفلق. فعن معاذ ابن عبد الله بن خبيب عن أبيه قال: خرجنا في ليلة مطيرة وظلمة شديدة نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي لنا. قال: فأدركته فقال: قل، فلم أقل شيئا. ثم قال: قل، فلم أقل شيئا. قال: قل. فقلت: ما أقول يا رسول الله؟ قال: قل هو الله أحد، والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح 3 مرات تكفيك كل شيء. إذن سورة الفلق هي من السور المكية، وآياتها 5 نزلت بعد سورة الفيل، وعندما نزلت أخذ بها النبي صلى الله عليه وسلم وسورة الناس، وترك ما سواهما من التعاويذ، وقد قرأها النبي صلى الله عليه وسلم للشفاء حين ساحره اليهودي لبيد بن أعصم، كما هي معروفة قصة سحره صلى الله عليه وسلم لما سحر من طرف هذا اليهودي في صحيح البخاري. دكتور سعيد، مع سورة الفلق ومعاني هذه السورة الكريمة المباركة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معاشر المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه السورة كما تفضلتم بالقول سورة الفلق سورة مكية، ولا بد من بيان مسألة في غاية الأهمية. هناك ما يسمى بالقرآن المكي والقرآن المدني. لمزيد من البيان والتوضيح أقول ما يسمى بالقرآن المكي ما نزل قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، وما يسمى بالقرآن المدني ما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة إلى المدينة ولو نزل بمكة. النبي عليه الصلاة والسلام كان عايش في مكة المكرمة، هاجر إلى المدينة المنورة بعد مكوثه مدة في المدينة المنورة، عاد إلى مكة فاتحا، فتح مكة. فهناك آيات نزلت، هناك قرآن نزل بعد الهجرة على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مكة المكرمة، ولكن يعد قرآنا مدنيا. هذه من المعايير التي يذكرها العلماء في التمييز بين القرآن المكي والمدني، فضلا عن خصوصية أو خصائص ومميزات كل قرآن. في القرآن الذي نزل بمكة عموما يركز على أصول الدين، يركز على العقيدة، ينبذ الرذائل ويزرع الفضائل. هذه من خصائص القرآن المكي. والقرآن المدني يغلب عليه طابع التشريع، طابع التشريع في وضبط العلاقات بين الناس. دكتور سعيد، العلماء يشترطون لمفسر القرآن أو من يريد
أن يلج هذا العلم أن يفرق بين القرآن المكي وأن يفرق بين القرآن المدني. لماذا دكتور؟ بل يجعلونه من الشروط والقواعد علم التفسير. نعم، لأنه فهم دلالات القرآن الكريم يحتاج إلى شروط. من هذه الشروط الشرط الأول فهم اللغة العربية، أسرار اللغة العربية، لأن القرآن نزل باللغة العربية لقوله تعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا، ولقوله تعالى بلسان عربي مبين. هذا الشرط الأول. والشرط الثاني أن يكون عارفا بأسباب النزول، لأن أسباب النزول يعني ظروف نزول الآيات القرآنية تساعد المفسر على فهم المراد، مناسبة الآيات يعني. مناسبة الآيات. وكذلك أن يميز بين القرآن المكي الذي نزل قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وعموما عادة ما يستفتح بقوله يا أيها الناس، هذا أيضا أمر آخر يذكره العلماء، يا أيها الناس. أما القرآن المدني الذي نزل بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم فعموما ما يبدأ بيا أيها الذين آمنوا، يعني تحضيرا للمؤمنين لتلقي الأحكام الشرعية العملية الضابطة لعلاقتهم. إذن هذا شرط أساس لكل شخص، لكل عالم يريد أن يلج علم التفسير. نعم، هذه مقدمة بارك الله فيكم. إذا نجي إلى الموضوع مباشرة. نعم. سورة الفلق. إذن نعم. سورة الفلق سورة المكية. نعم. نزلت قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، ولكن قلتم أيضا هي إحدى المعوذتين يتعوذ بها من النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكرتم في الحديث في مقدمة هذا اللقاء. نعم. ونبي عليه الصلاة والسلام في نصوص أخرى وفي أحاديث أخرى يوصينا جميعا أن نتعوذ بهاتين الصورتين. فكان سورة الفلق وسورة الناس، معلش نركزوا على سورة الفلق مادام هو موضوع اليوم. نعم. يعني هي دعوة للعباد إلى اللجوء إلى حمى الرحمن. نعم. يعني هذه كخلاصة في غاية الأهمية. هذه السورة تدعو الناس إلى أن يلجأوا إلى حمى الرحمن فرارا من كل الشرور. ثم أن هذه السورة تجعل الإنسان المسلم يستعيذ بجلال الله عز وجل وبقوته من شر مخلوقاته. إذن أمران أساسيان متكاملان. هذه السورة حوتهم سورة الفلق. نعم، حوتهم سورة الفلق. الأمر الأول. نعم. الأمر الأول تدعو هذه السورة عباد الله إلى اللجوء إلى حمى الرحمن. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. ثم نشرح يعني نعم. الكلمات ونلج في بعض المعاني. نعم. طيب، وكذلك الأمر الثاني. نعم. الأمر الثاني تدعو العباد إلى أن يستعيذوا بجلال الله عز وجل بعظمته وقدرته من شر مخلوقاته، لأن هذه المخلوقات لها شرور، كما أنه أيضا تحتوي أو هذه المخلوقات فيها خير ولكن أيضا فيها شرور. ولكن هذه الشرور التي تؤذي تلحق الأذى بالناس، الإنسان المؤمن يحتاج إلى حصن حصين يتحصن به، يحتاج إلى حمى، يحتاج إلى من يدافع عنه. فهذه السورة تأخذ بيده ليلجأ إلى حمى الرحمن ويتحصن بحصن الله عز وجل وبحصن القرآن، ويوثق صلته بالله سبحانه وتعالى. نعم. دوما. نبدأ الآن في شرح بعض هناك مفردات يعني نعم. يستشكل فهمها لدى الناس. نعم. كالفلق والغاسق إذا وقب. نعم. والنافثات في العقد وغيرها. نعم. قل أعوذ برب الفلق. نعم. رب الفلق، الفلق المقصود بذلك الصبح، فالق الإصباح. المقصود بذلك أيضا موضع آخر فالق الحب والنوى. فالق الحب والنوى. نعم. فيأتي هذا الصبح بنوره فيفتق ظلام الليل. ينفلق. نعم. لذلك حتى حنا واحد مثل بالقبيلية يقول كل الصبحيث ساعة مديث كل إيض إسعة فجريث. الليل مهما طال فلا بد من بزوغ الفجر. نعم. تأتي أنوار الصبح وأنوار الفجر يعني تفتق فتتغلغل في ذلك الظلام الدامس، ثم
تظهر الأنوار وتتغلب على ذلك الظلام الدامس. اشتداد ظلمة الليل متى يكون؟ يعني الظلمة الشديدة تكون قبيل الفجر. تكون قبيل الفجر. لذلك نقول يعني حتى في ناحية الفقه نقول إذا ضاق الأمر اتسع. تضيق بالإنسان حتى توصل إلى أقصى درجة من ضيق، ثم ربي سبحانه يفرج. ربي في القرآن الكريم وأعسر ساعات المخاض لدى الولادة يعني. يعني لما ينفرج الأمر قبل الانفراج تماما. قبل الانفراج يكون الشدة. إذا ضاق الأمر اتسع. ربي سبحانه يقول في موضع آخر مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. شوف هذا التسلسل، مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. بعض العلماء يقول هذا هو الخط الفاصل بين الأمل واليأس. ألا ثم يأتي الفرج، ألا إن نصر الله قريب. في الغيث دكتور مدام فتحت الموضوع، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. لما تيأس الناس من نزول المطر والغيث الذي يحيي الأرض الموات ينزل الله غيثه على عباده. نعم كما جاء في سياق هذه الآية. لذلك إذن الفرق هو الصبح. ولكن شوف يعني دقة اللغة العربية وعمق اللغة العربية إذا جاءت بالكسر، مش الفلق بفتح الفاء، إذا كان بكسر الفاء الفلق. الفلق تأخذ معنى آخر، معنى إما الداهية أو الأمر العجيب في اللغة العربية. من دلالة هذه الكلمة وهذه اللفظة العربية كنقولوا الفلق بكسر الفاء تأخذ معنى آخر. هي من الأضداد يعني. هي من الأضداد نعم. إما المقصود بها الداهية أو الأمر العجيب. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. إذن هذه الآية العجيبة تلخص، والقرآن الكريم كله عجيب، والقرآن كله معجز لأنه من الله سبحانه وتعالى. فتتعوذ أو يعلمنا الله عز وجل أن نتعوذ من شرور جميع المخلوقات. قال من شر ما خلق، يعني من شرور الإنس. فالإنس هناك من يحمل منهم شرورا ويزرعون شرورا. إذن هذه الصورة حصن حصين، أو هذه الآيات حصن حصين، هذه الآيات الخمس. طيب إذن الإنس وكذلك الجن، والجن أيضا يضر. ألم يقل الله عز وجل في آية أخرى يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. لذلك نقطة القوة في الجن أنه يرى الإنسان والإنسان لا يراه. هذه نقطة. لو خرج الجن، يعني جن يخرج جهرا أمام البشر أمام الناس، يعني لا يستطيع أن يواجه الإنسان إطلاقا. ولكن نقطة قوته أنه يرى الناس والناس لا يرون ذلك الجن. لذلك ربي قال يراهم هو قبيله من حيث لا ترونهم. يراكم وليس له سلطان على الذين ولكن انظر نفس السلاح نستخدمه. ربي سبحانه يقول أعوذ بالله، معنى نعوذ بالله عز وجل، نطلب معونة الله سبحانه وتعالى الذي يرى الجن والجن لا يمكن لهم أن يروا الله. بدليل قوله تعالى لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. يعني القرآن يشرح بعضه بعضا. إذن نستعين أو نستخدم نفس السلاح الذي يستخدمه الجن ضد الإنسان. إذن من شر ما خلق، من شرور الإنس ومن شرور الجن ومن شرور الهوام. الهوام أخي محمد الصالح نعيش الآن مع الهوام بصراحة. يعني العقارب والثعابين والأفاعي، كل هذه الكائنات، كل هذه المخلوقات، كل هذه الدواب، لولا حماية الله سبحانه وتعالى لوقعت الكوارث. ولكن قلما نسمع في دنيا الناس أن فلانا لدغه مثلا عقرب. ممكن أسرة كيجلسوا في مجلس وبعدين حتى يشوفوا عقرب يظهر ثم بقدرة قادر ما يجي يلدغ حتى يشوفوه اللي راه يتحرك ويمكن يتصدى له أحد الأفراد العائلة فيقتله. فبالتالي إذن هذه من حماية الله عز وجل ورعايته. وكذلك ويرسل عليكم حفظة يعني يحفظون من شرور هذه الملائكة الحفظة. ربي سبحانه كيخلق الملائكة، كل نوع من أنواع الملائكة أعطى لهم مهمة. كان الكتاب يرسل عليكم حفظة بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. نعم الملائكة الحفظة دورهم الحفظة. لذلك حتى اسمح لي يعني في الدشرة كذا، يعني العجائز اللي ما قراوش ولكن فاهمين، كي يطيح طفل من المهد نتاعو من الدوح، طبعا بكري كاين دوح درك ما كاينش دوح للأسف. كي يطيح وبعدين ما يصير له ولا شيء، عجوزة بعمق فهمها للدين دون دراسة أو دراية، ولكن تقول زوار نتاس الملائكة. معنى سبقول الملائكة الحفظة.
تنجينا وتمنعنا بقدرة الله عز وجل. إذن هذه الآية كي قال ربي سبحانه قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، يعني من شرور جميع المخلوقات، إنس جن هوام دواب، من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. دكتور، في آية من شر ما خلق، هل الخير الذي أنعم الله به علينا قد ينقلب إلى شر نتعوذ بالله تعالى منه كالمال والولد؟ نعم، لأنه الإنسان قد يبتلى بالشر فيصبر، وقد يبتلى بالخير فيكفر. كم من إنسان تلقى خاوة أشقاء عندهم الله يبارك المحبة والأخوة والاحترام ما شاء الله، النهار اللي ربي يفتح عليهم يولوا عندهم أموال وصاروا أغنياء ويختلفوا يروحوا المحاكم. كي كانوا في الميزيرية كانوا في المحنة كانوا خاوة أفوس دق فوس يتعاونوا يدا في يد يدا في يد، ولكن النهار اللي ربي نعم عليهم بالأموال اختلفت كلمتهم. نعم. يا حاطب ولا في رواية في حديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم الصحابي قال له قليل يكفيك خير من كثير يلهيك أو يطغيك. لذلك والولد أيضا تجد إنسان ما عنده أولاد ممكن يصلي ويعبد ربي سبحانه وقريب لربي سبحانه وتعالى يكون عنده أولاد، فبالتالي ممكن يعني يبتعد عن الله سبحانه وتعالى. لذلك نسأل الله أن نبتلى بما نستطيع فقط، حتى المطر الغيث إذا نزل إذا تجاوز الحد قد يهلك. اللهم صيبا طيبا اللهم صيبا نافعا. في هذا السياق يذكر الله تعالى في كتابه إنما أموالكم وأولادكم فتنة فاحذروهم. يعني احنا مطالبين بالحذر. ما هو ذا الحذر الذي نطالب به؟ الحذر في أمرين باختصار شديد. بالنسبة للمال أن نسخر المال وفق إرادة الله وشرعه. ربي يعطى لك المال ما تديروش في قلبك، ديروا في يدك. إذا كان الإنسان الدنيا كلها في يده هو الذي يتصرف فيها، فينفق ذلك المال فيما يريده الله. ألم يقل الله عز وجل في القرآن الكريم وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه؟ إذا تفيد هذه الآية أن ملكية الإنسان للمال هي ملكية استخلاف وملكية إنابة وملكية تفويض. ولكن هذاك المال إذا كان دخل القلب ممكن الإنسان يطغى، يولي ما يزكيش، ما يتصدقش، ما ينفقش على أسرته، يولي بخيل إلى آخره. شوف المال وينفقه في الحرام، ولكن ينفقه في الحرام. يعني يا عجبا يدخل جهنم بدراهمه. سبحان الله، اللي يدخل الجنة باطل، يعني الصلاة باطل ورمضان باطل كل شيء باطل، لأنه اللي ما عندوش أموال ربي ما يحاسبوش على الزكاة مثلا. فما عطلك كما يقولون يا عاطل ابن عاطل. نعم. هكذا يقول العوام يعني. سبحان الله. نعم. يعني الماء باطل والقبلة باطل، فما عطلك يا عاطل ابن عاطل. ابن عاطل. نعم. يعني هذه كل الأشياء المجانية هذه العبادات مجان الإنسان يدخل بها إن شاء الله الجنة، ولكن هذاك الإنسان ربما بماله يدخل النار. عطى ربي أموال باش ينفقها في الحلال ينفقها في الحرام، باش ينفقها في البناء ينفقها في الدمار، باش ينفقها في الخير ينفقها في الشر. لذلك المال الضمانة الكبرى لصرف الأموال هي العودة إلى شريعة الله التي تضبط الإنسان في جميع عقوده وجميع تصرفاته المالية. أما بالنسبة للولد فالضمانة هي التربية وفق شرع الله عز وجل وهدي النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا كان الولد ولد صالح كما قال النبي عليه الصلاة والسلام في حديث صحيح آخر أو ولد صالح يدعو له. اشترط الصلاح لدعاء. نعم. ولد صالح يدعو له. إذا كان لم يكن هذا الولد صالحا فينسى أباه وينسى أمه ولا يذكر أحدا منهما. لذلك الضمان الكبرى تربية النشء والأولاد والأحفاد على طاعة الله وطاعة نبيه صلى الله عليه وسلم. بهذا نحقق الحذر المطلوب. نعم. نعود إلى الصورة إذن. ذكرت الصورة النافثات في العقد، يعني حتى نتدارك مع الوقت. الساحرات والسواحر. وذكرت شر الحاسد إذا حسد. نعم. ننتهي بسرعة من هذه الصورة. فالنفاثات المقصود بذلك الساحرات أو السواحر اللائي ينفخن في العقد. فبالتالي السحر هذا أيضا مدمر. كم من علاقة قطعت بسبب السحر، كم من طلاق وقع بسبب السحر. كم من حرب وقعت بين الجيران وبين الأقارب بسبب السحر. إذن فالسحر مدمر للعلاقات، يقطع الوشائج بين الناس، وقد يكون سببا لألوان من الشجار وألوان من النزاع والصراع. وكذلك أخيرا ومن شر حاسد إذا حسد. ختمت هذه الصورة بهذه الخاتمة القوية جدا، لأن الله سبحانه وتعالى يعلم علم اليقين أن الحاسد
إذا حسد سيدمر، سيؤذي يقينا. بالمناسبة أخي محمد صالح، كي قال ربي سبحانه من شر حاسد إذا حسد. الحاسد من هو؟ هو الذي يريد زوال النعمة، أليس كذلك؟ نعم. علاش يقول لك في واحد المثل بالدارجة الجزائرية يقول لك عاند وما تحسدش، عاند لا تحاسد. معنى إذا كان ربي شفنا واحد أنعم الله عليه بنعمة الصحة أو بنعمة المال، بنعمة العلم، بأي نعمة من النعم، بدل أن نحسدوه، نقولوا له بزاف عليك، ولا نحسدوه نشوفه بالعين الحاسدة، هذا الرزق من الله سبحانه وتعالى، هذه الخيرات من الله سبحانه وتعالى. الحاسد كأنه يعقب على حكم الله، أليس كذلك؟ نعم. كي شغل هذا الحاسد يقول ربي سبحانه علاش تعطي له الصحة، علاش تعطي له الدرية، علاش تعطي له المال. وهذه كارثة كبيرة. والحاسد يريد زوال النعم. لذلك فيه نكتة خفيفة معليش نقولها، سمعناها من المشايخ. قال لك إحدى المرات واحد عنده الله يبارك جمال يلغمان، عنده بعير كثير، وعنده واحد الجار يحسد فيه، قال له كيفاش عطاله ربي بزاف إلى آخره. فشاف واحد عنده عين قوية يعني كأنها صاروخ، جابوا قالوا واش رايك العشية كي يجي هذاك الجاري يجر البعير نتاعو، أعطيه بضربة بالعين باش يموتوا هذوك الجمال ونرتاح، خاطر راحة الحاسد هكذا يكون. نعم. ولكن ماذا حصل؟ سبحان الله، طبعا وإن كان هي نكتة ولكنها هادفة، لها علاقة بما كنا نتحدث عنه من تأملات. فالعشية كي شافوا العشية مع المغرب، هذاك الحاسد قال هذاك قال له شو ضربوا بالعين، قال له ما شفتوش، قال له راه الهيه يبان مع البعير نتاعو، قال له شفته. نعم. فضرب ذلك الحاسد، قال له مادام بصرك قوي يعني يصل إلى هذه المسافة، فراح هو للتعمى، من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. نعم. إذن هذه الصورة العظيمة نقرأها اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم صباح مساء لنتحصن بها. ونسأل الله أن يجعلنا جميعا من الآمنين. والشاعر يقول دع عنك كيد الحسود وما يلقاه من كمد، فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل بعضها إذا إن لم تجد ما تأكل. نعم. بارك الله فيك شيخنا سعيد، وشكر الله لك على هذه المعاني وهذه التوضيحات التي نسأل الله تعالى أن يعمم نفعها على جميع من رآها وشاهدها. ومع مكالمات إخواننا المشاهدين معنا محمد من ولاية قالمة. أخ محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. طارق. أخ طارق. الأخ طارق. نعم. هو صديق البرنامج. كيف حالك لاباس؟ مرحبا بك يا طارق، كيف حالك لاباس؟ الحمد لله. وحشناك يا طارق. بك الله يخليكم. عندي سؤال أستاذ محمد. نعم. كيف أنا نخدم حارس في المؤسسة. نعم. وتمنى من دولة الكيزات الخاصة. جاني واحد السيد كما نقولوا على 12 وقت الفطور، ما خليتوش يفوت. هاك تفاني أستاذ. أعود الجملة الأخيرة طارق. على الساعة 12 جاء واحد ما خلاش يفوت وقت الغداء. جاني واحد السيد على 12 ما خليتوش يفوت. نعم. انتقل لي واحد السيد منير، قال لي انت ماما ما تخدمش، قال لي تروح دير صاشية وتروح تطلب. يعني حاب نعرف ما هي حكم الكلمة هذه في الدين. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم ما له رجل يسأل كذا قال له ما عندي بالبيت، علموا يخدموا ما علموش يمديدوا. نعم. واضح سؤال. نعم واضح يا محمد. بارك الله فيك. نعم يوضح لك الشيخ إن شاء الله. وصبر جميل، صبر جميل يا أخي طارق. شكرا لطارق. ودكتور نبدأ مع الرسائل التي ترد إلى البرنامج. الأخ رواق من فرنسا يسأل دكتور، يقول أتيت إلى البلد الجزائر من إيطاليا عن طريق تونس، وفي يعني في المراقبة الجمارك يعني يقول طلبوا مني 100 أورو، وكنت يعني أحمل بعض الأمتعة وبعض السلع معي أتيت بها إلى البلاد، فطلبوا مني إما أن أعطيهم يعني 100 أورو أو يأخذوا مني بعض الأمتعة. يسأل عن حكم هذا. قال فاضطررت إلى إعطائهم هذا المبلغ وحفاظا على ألا تذهب يعني الممتلكات وهذه الأمتعة التي أتيت بها. نعم.
هذا السؤال يعبر عن ظاهرة خطيرة نعم. موجودة في كثير من المجتمعات، وهي الرشوة. الرشوة ما عندهاش اسم آخر. إخواني المشاهدين، الشيطان كي يبغى يؤدي الإنسان إلى الحرام، يوصله للحرام، ما يقولوش هذا حرام، يزينها له كما نقول الآن في الرشوة معروفة في كثير من المناطق، يقول لك الملح وفوس، الملح نتاع اليد، ولا يسميوها القهوة، يجي يقول اعطي له القهوة نتاعو. هو كي يقول القهوة نتاعو، هذه الكلمة لا تزعج، لا تنفر، تلطيف. نعم. ولا يقولوا اعطي له حقه، اصبح حقا الآن يطالب به. وهذاك اللي يمشي بيناتهم سمى روحه دلال الخير. يجي يقول لك اعطي لي كذا وكذا مبلغ من المال، نعطيه الفلان يقضي لك الشغل، قهوة نتاعو حقه الملح وفوس، الملح نتاع اليد، يقول لك ناخذ شوية أنا يا دلال الخير. وطبعا هو ماهوش دلال الخير، هو دلال الشر للأسف الشديد. النبي صلى الله عليه وسلم قال لعن الله الراشي والمرتشي، في رواية والرائش، يعني الماشي بينهما. صافي هذاك ماهوش دلال الخير، هذاك راه يساعد على الحرام. يقول لك لو لم يكن المرتشي لما كان الراشي، ولو لم يكن الراشي والمرتشي لما كان الماشي بينهم. نعم. يعني معادلة ثلاثية الأبعاد. نعم. كاين راشي يمد، كاين مرتشي يحكم يقبض، وكاين واحد بيناتهم. كانوا زوج هذوك الأولين وبعدين جابوا الثالث. نعم. طبعا كل هذه معليش نأكد عليها أخي محمد صالح لأنها ظاهرة خطيرة جدا، ومع الوقت خايفين أن شجرة الرشوة تسقى بالماء وتولي قوية ومتينة في المجتمع، ولا يمكن أن تستأصل بعد ذلك. نعم. يولي الذي يقول رشوة يقول لك أنت خلاص جاك زمان، تجاوزك الزمن، تغيرت الظروف، انهارت القيم، الناس كلها تعمل هكذا، الناس كلها تعمل هكذا، تولي شغل عادي. نعم. تولي عادية، سي نورمال كما درك هذه العبارة نسمعوها نورمال، تولي نورمال، وهي كارثة، راهي تنخر القيم نتاعنا وتدمر مبادئنا وتقضي على قيمنا في العمق في الحقيقة. إذن هذه الرشوة باش نقول البداية على الاقتصاد أيضا، يعني ضررها على مستوى الأخلاق وعلى مستوى الاقتصاد وعلى مستوى العلاقات. يعني ضرر الرشوة لا يمكن أن نحصيه، يعني أضرار كثيرة وأبعاد خطيرة جدا، يعني في جميع مجالات الحياة. فهذه ظاهرة خطيرة ومرض خطير جدا، يجب أن نتعاون جميعا من أجل استئصال هذا المرض، من أجل علاج هذه الظواهر المنحرفة في مجتمعنا. لاحظ معي هذا الأخ اللي جاء من فرنسا. نعم. من هو عايش في فرنسا، في إيطاليا من إيطاليا عن طريق تونس، وبعدين وصل إلى الحدود في الجمارك. طبعا داروا له كما يقولوا شونتاج، هو جاب بضائع، وعادة يعني كما نعرفوا كان مغتربين ولا الناس اللي يروحوا الخارج يجيبوا هدايا. نعم. ربما بالقائمة كل حاجة رايحة لفلان، هذه اليمة، هذه نسيبته، معليش ندير سيبته بعد يماه، ما نديرهاش هي الأولى، وهذه مرته، هذه صاحبه، هذا أخوه، هذا إلى آخره. ويجي واحد يقول له ثم يا إما تعطي لي دراهم كما هذا الأخ قالوا له 100 أورو، وإما نأخذ حاجة أخرى ولا يديروا فيها زكارة كما يقولوا. طبعا الآن خطاب موجه للطرفين. بالنسبة لهذا الذي طلب الرشوة نقول اتق الله، ما كاش أكثر من ذلك، اتق الله. خطر لي خاف ربي يا أخي محمد. نعم. الصالح ما يديرش هذا الشيء، يدير خدمته، راه في الجمارك عنده الراتب نتاعو، يحمد ربي ويشكره، علاش يدخل الحرام في حاجة ممنوعة يحجزها، حاجة يمنح القانون أو لا تسمح بالمرور. نعم. لا يسمح بمرورها. نعم. وهكذا يطبق القانون. نعم. يطبق شريعة الله عز وجل ويطبق القانون وضميره مرتاح وأمواله حلال والسلام. لأنه أعرف بعض الناس بعد مدة بعد ما يتوبوا يندموا، لأنه التوبة دائما تجي هي متأخرة. يقول لي يقول كيف أتخلص من أموالي؟ بالك هذا الدار إذا فيها 5 غرف، بالك 3 غرف كاع جاية من الحرام. واش يدير الآن؟ هل يهاجر ولا يروح يكري ولا ماذا يصنع؟ لذلك نقول من الآن الندم هذا كي يجي في الأخير ممكن الإنسان بالك ما يكونش عنده حتى فرصة نتاع الندم حتى أن يوصل ربي سبحانه عز وجل ويعاقب في الآخرة، ولكن حيث لا ينفع الندم. لذلك نقول من بداية واحد يبتعد من الحرام،
يبدأ نقول اتقي الله عز وجل، ما قدرش نقول أكثر من ذلك. وفي نفس الوقت وجهه رسالة أيضا إلى المسؤولين على هذه الأجهزة، أجهزة الجمارك اللي راهي موجودة في الحدود يعني البرية والبحرية وغيرها إلى آخره، أن يتقوا الله عز وجل وأن يشرفوا وأن يكونوا يعني يكونوا في مستوى من الصرامة في تطبيق القوانين المعمول بها الرادعة الزاجرة لمثل هؤلاء الذين يشوهون سمعة البلدان. في الحقيقة نهار أي واحد يسافر لأي بلد ويلقى الجمارك نتاعو يديروا معاه هذه الخدمة يولي بالك يكره البلد كله، لأن هذيك الجمارك في الحدود هي تعطي صورة لا فيترين الواجهة ليماج، يعني صورة نتاع البلاد. والكلمة نوجهها لهذا اللي حصل اللي قدم الرشوة. نعم. طبعا كل فضطررت رواق الأخ رواق من فرنسا قال لك أنا كنت في ضرورة. والله في الحقيقة هناك مستويان. المستوى الأول مستوى العزيمة، أنه يرفض تسليم هذا المبلغ مهما كانت النتائج، والأخذ بهذا النص وتطبيق النص المحرم لهذا السلوك هذا أولى في هذا الظرف. نعم. لأنك تخلي هذاك الإنسان يطلب الرشوة. دكتور بعد نعم. أنك لا نطيل على رشيدة من وهران، معنا رشيدة من ولاية وهران. تفضلي يا رشيدة. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عندي بعض الأسئلة للشيخ. تفضلي يا رشيدة. نعم. السؤال الأول، عندي الأم نتاعي عندها إرني ديسكال ومن تصلي النهار اللي ظهرها تصلي على الكرسي، والنهار اللي تخلف ثاني الأيام اللي فاتوا ثاني تصلي على الكرسي. اسكو زعما تفوت لها يجوز لها تصلي على الكرسي ولا لا؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني، عندي أنا كنت صغيرة وكنت نصوم في الدين نتاعي تاع رمضان، والحق عليا رمضان والصوم وبقاو لي الايامات تاع الدين ما صمتهمش، والحق عليا رمضان صمت رمضان وصمت الدين الجديد مع الدين القديم، بصح مانيش عاقله شحال من الايامات، اسكو 3 ايام 4 ايام 5 ايام، بصح صمتهم وما خرجتش عليهم. راني باغي نشوف شحال نخرج عليهم، راني باغي نخرج. هذا السؤال الثاني. عندك 3 ايام رشيدة؟ ما عقلتش لا 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام، هذه ما عقلتش، مانيش عاقله. نعم. السؤال الثالث هو الأم الوالدة تاعي عندها بعض مالها هي مالها حر مالها، بغات تخرج صدقة بدون علم الزوج تاعها هو الأب تاعي، واسكو زعما يجوز لها تخرج بلا العلم تاعها ولا لا؟ هي صدقة مش زكاة، صدقة مش زكاة. نعم. صدقة. واضح. والسؤال نعم. السؤال الرابع هو سجود السهو. نعم. متى يكون قبل التشهد ومن بعد التشهد؟ نعم. هذا هو الأسئلة، وشكرا. شكرا يا رشيدة، بارك الله فيك. شكرا جزيلا. نعم. إذا نعود إلى الأخ دراق من فرنسا. نعم. الآن قلت نوجه له خطاب ليه، نقول الأصل أنه يلتزم بالنص الشرعي الذي يمنع تقديم مبالغ مالية قد 100 أورو، هذه رشوة، ما عندهاش اسم آخر. والمطلوب أن يكون يعني ملتزما بالنص الشرعي الذي يمنع تقديم هذه الرشوة لكونها حرام. يبقى الاستثناء الذي يؤكد القاعدة، معناه إذا كان واحد اضطر اضطرارا، خاطر أحيانا ربما يضغط عليه باش تصادر كل ممتلكاته. هنا ذكر العلماء بعض الشروط أذكرها في هذه المناسبة. الشرط الأول، يعني متى يسمح للشخص باش يقدم هذا المبلغ؟ الشرط الأول، المسألة خطيرة جدا، لازم نوضحها يعني بكل يعني وضوح. الشرط الأول أن يكون الحق ثابتا بلا ريب، معنى ذلك الحق نتاعك حق ثابت، هذه قواعد عامة وبعدين جو تطبيقات. الشرط الثاني أن تنعدم سبل الحلال، يعني ما كانش أي باب أخرى تفتح، ما كانش. الشرط الثالث أن يكون ذلك الحق لا يحتمل التأجيل، معنى لو كان ما يحميش بهذه الطريقة سوف يضيع من يده. إلى آخره ذكر جملة من الشروط في هذا الباب. قال فإذا تحققت هذه الشروط وغيرها من الشروط لا حرج عليه أن يدفع ما
يحافظ به على ماله أو حقه. دكتور، بعض الناس يدخلون أشياء غير مسموح بها، لا يسمح بها القانون، يعني أشياء مثلا كهرومنزلية أو شيء نعم. يمنحها القانون يعني، نعم. ويدخلونها ويعرفون أنها لا يسمح بإدخالها. نعم. ويتحججون بدفع الرشوة ودفع سأجيب عن هذا لو سمحت بعد أن أكمل بذكر نعم. بعض النصوص، لأنه نعم. ممكن الآن أحد الناس يقول ما هي أدلتك على ذلك؟ نقول الممنوعات أو المحرمات تباح في حالات معينة، كنرجع لقول الله عز وجل فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. الآية الثانية في سورة المائدة والآية الأولى في سورة البقرة 173. حبيت نقول أنه هذه هي الضرورات تخلي الإنسان يعني يلجأ إلى هذا الأمر، ولكن مع التأكيد على أن هذا يظل استثناء مؤكدا للقاعدة التي تمنع الرشوة هذه لأنها حرام. مثلا دكتور، نرجع لسؤالك الأول إذا كان ممكن. نعم، هو له علاقة بهذا السؤال. تفضل. مثلا شخص أدخل قطع غيار، أيوة. والقانون لا يسمح بإدخال قطع الغيار المستعمل، فيضطر يعني ستصادر السيارة وتصادر يعني جميع ما دخل به، فيقول أضطر لدفع الرشوة. نعم. هل هذا اضطرار؟ حقيقة السؤالان يعني الحقيقة متكاملان. نعم. الحقيقة مطلوب هو تمثيلي. نعم. بارك الله فيك. كل من أدخل يعني آلة أو أي شيء ممنوع في القانون نعم. يتحمل مسؤولية ذلك، ولا يجوز له إطلاقا أن يتحجج بالاضطرار. لا يجوز له أن يتحجج لا بالاضطرار نعم. ولا بالاحتياج ولا بحفظ الحقوق. نعم. يقول فيك البركة. نعم. يقول هذه سيارتي، تضيع السيارة إذا جبتي لي بياس ديتاشي هذه قطع الغيار مثلا في حدود 10 ملايين، هذه السيارة تسوى 200 مليون مهما كان ثمنها، لأن هذا الإنسان خالف القانون. نعم. الذي قننه ولي الأمر ولا يجوز مخالفته. لا يجوز إطلاقا التحجج، خاطر بعض الناس يقول لك لا الشريعة ما قالش هذا الشيء. لا، الشريعة أمرتنا بطاعة ولي الأمر. ما دام القانون معلوم، هناك بعض السلع وبعض البضائع ممنوع تدخل مثلا. نذكر حالة أخرى دكتور، إذا كان يجهل هذا الممنوعات وأدخلها. نعم، في حالة الجهل ممكن أيضا نعود إلى ما ذكرناه من شروط. هكذا، وإن كان بلغة القانون نقول لا يعذر أحد بجهل القانون. لا يعذر. نعم. لذلك احنا نصيحتنا أخي محمد صالح في هذا الباب، الإنسان كي يسافر باغي يجيب أي شيء يسأل، يعني السؤال مفتاح العلم. نعم. يسأل. هل لا سألوا؟ إذا لم يعلم. إذا لم يعلموا. نعم. لأن ربي سبحانه قال فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فكل شخص مختص هو من أهل الذكر في مجال اختصاصه، أليس كذلك؟ قال الإنسان يروح يسأل الناس، الله يبارك، هناك إدارات ولا يقع في الحرج ولا يحرج مصالح رسمية قانونية، يسألها يقول أنا حبيت نجيب كذا وكذا، هل ترى ممنوعة ولا مش ممنوعة؟ هل ترى قابلة للجمركة ولا لا؟ وحتى يسأل حتى يعني مقدار الجمركة، خاطر ممكن يفاجأ حتى بهذا الشيء. نعم. يقول كان في نيتي باش الجمركة نتاعها ب10 ملايين سنتيم، وبعدين كي قالوا لي والجمركة نتاعها 100 مليون، لذلك أنا بالنسبة لي ضرورة وندفع الرشوة. لا، يعني فيه باب عظيم في تفصيل يعني فيه. نعم. فيه باب عظيم في الفقه الإسلامي، وهو من أصول المذهب المالكي بالمناسبة، باب سد الذرائع. نعم. سد الذرائع. يقول لك في الدارجة، يقول لك الباب اللي يجي منه الريح سده واستريح، غلقه واستريح. لذلك باب سد الذرائع إذا فهمناه نعم. وتفقهنا فيه، في الحقيقة هذا يعفينا من كثير من الهموم وكثير من المحظورات قد نقع فيها بسبب فتح الأبواب والتيسير على الناس. دكتور، ما هي الإجابة التي تجيبون بها الأخ درجة؟ نقول هذا الأخ عليك بالتوبة النصوح. ضرب خلاص طاح الفاس على الرأس كما يقولوا. أطلنا في الإجابة في الحقيقة في الموضوع لأنه يهم مما عمت به البلوى في الحقيقة. نقول للأخ العزيز اللي راسلنا في هذا المقام، نقول أنت درت اللي درته، هذا لا يجوز. أنت تتوب لرب سبحانه عز وجل، والتوبة النصوح كما يعلم الجميع بشروط. الشرط الأول ندم، لازم تعرف بلي هذا الشيء اللي درته لا يجوز، وكي تعرف لا يجوز تولي تندم. رقم 2 أنك تعزم من الآن فصاعدا أنك لن تعود إلى مثل هذه السلوكات.
إلى آخره. يعني شروط التوبة النصوح. طبعا رد المظالم هنا يكثر من ما يقدرش يرد المظلم، لأنه هو الآن أتى في الحقيقة خطأ شرعيا، مخالفة شرعية، فبالتالي هذه المعصية يتوب عليها بالتوبة بالندم بالعزم، وكذلك يزيد يتبرع يتصدق للفقراء والمحتاجين بقدر ما يستطيع. ويتذكر دائما قول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل إلى آخره. والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. شكرا دكتور سعيد. معنا رسالة الأخت كريمة من ولاية البويرة، تقول في رسالتها: دكتور، لقد سبق وأن بعثت هذه الرسالة مرتين ولم أتلقى إجابة. أقول لك يا أختي كريمة أن هذه أول رسالة تقع في أيدينا، وأقول لك ولجميع المشاهدين الكرام أن جميع الرسائل التي ترد إلى برنامج هلا سألوا نفتحها ونقرأها ونجيب عليها ولا نهمل أي رسالة. يعني أي رسالة تأتي إلى البرنامج لا نهملها إلا التي لم تأتي إلينا أو ضاعت في البريد أو غير ذلك. تقول في سؤالها: دكتور، وملاحظة أخرى أيضا نسديها للمشاهدين الكرام: الرجاء منكم أن تكون الكتابة بخط واضح ومفهوم، وأن يكون السؤال مختصرا، وجزاكم الله كل خير. أختنا كريمة من البويرة تسأل دكتور سعيد عن أمها، تقول يعني علاقتها بالوالد قطعت علاقتها به وكأنه ليس زوجها، وهي دائما تقول له: إنك حرام علي حتى يوم القيامة، وعند الله سبحانه وتعالى نتحاسب. وقد حلفت قالت: والله العظيم لن آكل من لحم العيد، فأنت وكل ما تصرفه حرام لن أمسه وغير ذلك. الأسئلة التي تسألها الأخت كريمة تقول: هل بعدها عن أبي بهذه الطريقة جائز أو لا؟ والسؤال الثاني: لما جاء العيد أمي أكلت من لحم العيد، لكن لكي لا تزعج العائلة، فماذا يترتب عليها؟ نعم. أولا الأخت كريمة بارك الله فيك على سؤالك وعلى اهتمامك بعلاقة أمك بالوالد. وطبعا لا شك أن البنت المؤمنة والابن المؤمن أيضا لن يكون مطمئنا ولا مرتاحا إذا كان شبابه يماه في عراك وفي شجار وفي خصومة، لأنه كل ما تكون خصومة بين الوالدين في الحقيقة هذا يرتب يعني آثار أخرى جانبية على الأولاد. الأسرة الأساس نتاعهم الأب والأم، كل ما يكونوا سعداء، يكونوا متحابين، يكونوا عايشين في احترام وفي استقرار وفي وئام، كل ما الأولاد أيضا ينعمون بدفء الأسرة وينعمون باستقرار العائلة. الأم للأسف قطعت علاقتها بالوالد، إذن هذا أول خطأ. هي تقول أنه لا يصرف عليها، يستغل مالها. نعم. جدي بعث لنا بسيارة فاستغلها الأب هذه السيارة وأخذ يعمل بها، مع العلم أنه متقاعد ويتقاضى مرتب التقاعد زائد مدخول السيارة هذه التي يعمل بها. نعم. يعني هناك أسباب. هناك أسباب صحيح. إذن الآن أعيد الإجابة فأقول ما دام هناك أسباب لم أسمعها في الحقيقة، فنقول أنه هذا الوالد هي رسالة طويلة نختصر منها. بارك الله فيك، ذكرت الأساس. بارك الله فيك. فالوالد هو الذي بدأ بالإساءة. إما الإساءة الأولى تظهر في كونه ما يصرفش على الأسرة، والإساءة الثانية أنه الأموال التي تجي من نسيبه ما يقدمهاش لزوجته، وهذه إساءة. ولكن قولوا أنه هذا الأب الذي ظلم الذي أخطأ لا يجوز بأي حال من الأحوال للأم أن تواجه الإساءة بالإساءة. الدليل في ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر ولا ضرار، يعني لا يجوز الإنسان باش يضر واحد آخر، خاصة كي يكون داخل الأسرة، ولا يجوز أن يقابل الضرر بضرر. إذن يماك غلطة في هذه، بابك غلط في هذا الضرر الخطأ، والأم أيضا قابلت الإساءة بالإساءة، وهذا أيضا لا يصح. هذا نقول لا يجوز. لذلك المطلوب هنا هذا البعد، المطلوب أن تعود إلى زوجها وأنه تتودد إليه وتعمل بالتعاون مع أولادها باش يألف إن شاء الله ربي بين قلبيهما. بالنسبة لأكل لحم العيد، طيب هي أيضا الخطأ الثاني أنها أقسمت أنها ما تأكل لا من لحم العيد ولا من الشيء اللي يشريه،
هذا ثاني أيضا خلل. تقول له إنك حرام علي إلى يوم القيامة. نعم. وعند الله نتحاسب. نعم. هذا أيضا خلل آخر. نعم. 3 أنواع من الخلل اللي درتهم. الخلل الأول كي قالت ما ناكلش فيه لحم العيد. احنا عارفين إذا كان الأسرة تعيد واحد من الأسرة ما كلاش من لحم العيد، معنى كيما يقولوا يخلي الناس كل عائلة يعني في انزعاج وفي ألم وفي حزن. يتحول العيد ليفترض فيه يكون الفرح والسرور والحضور، يولي يكون فيه حزن وأسى ودموع. إذن هذا الخطأ الأول اللي ارتكبته، بدليل أنه بعد ذلك كلات، والحمد لله كي كلات، لأنه وهنتكفر عن يمينها كما سأشرح الآن. والخطأ الثاني أنه كي قالت له باللي أنت حرام عليا، يعني بأي حق تقولي هذا حرام عليا؟ يعني العصمة ليست في يد المرأة بل هي في يد الزوج. وهذا الكلام أيضا مرفوض. فيه سؤال؟ لا واصل دكتور. ثم درك نقول كحكم شرعي في الموضوع، أنت مادام بارك الله فيك. نعم. مادام كليتي لحم العيد، يعني شغل الشيء اللي حلفتي عليه ما درتيهش، عملتي بالعكس، وهذا مقتضى السنة تاع النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه الصواب أنك تأكلي من لحم العيد ولكن على كفارة. نعم. لازم إطعام 10 مساكين. نعم. 10 مساكين أو كسوتهم. إلا ما قدرتيش، ما عندكش هذا المبلغ، يعني حوالي 100,000، يعني حوالي 1000 دينار، كل واحد 10,000. وهناك من يفتي بأقل من ذلك وليس في ذلك حرج. وهناك حد أدنى، أما الحد الأعلى ما عندوش حدود. إما تطعمي 10 مساكين، وإلا ما قدرتيش ما عندكش تصومي 3 أيام. كريمة تقول دكتور، عندما أقول لأبي أن ما تفعله بأمي لا يرضي الله ينزعج ويغضب مني ولا يكلمني، وإذا قلت لأمي يجب أن تتسامحي لأنه لديك بيت وأولاد اتركيه لعل الله يهديه إلى الطريق المستقيم، تنزعج وتقول لي إنك موافقة على ما يفعله. هل موقفي هذا مع أبي وأمي يعتبر عصيان لهم أم ماذا؟ والله أنا حائرة بينهما، أرشدوني جزاكم الله كل خير. موقفك يا الأخت كريمة موقف تؤجرين عليه، هذا ليس عصيانا، بالعكس أنت تقومين الآن بالنصيحة من أجل إرجاع المياه إلى مجاريها بين الوالدين. هذا موقف عندك فيه أجر عظيم. وإذا كان باباك يقول لك أنت كذا وأنت كذا ولا يمك إلى آخره، الصبر وادعي لهم إن شاء الله ربي يهديهم ويؤلف بين قلوبهم، وانت عندك أجر وأجر كبير. شكرا دكتور. سؤال الأخير لأختها، تقول انتهت من بناء البيت وسترحل إليه نهاية شهر مارس، تسأل هل تعزم أو هل تعزم الأهل والأحباب إلى لتقيم وليمة أكل وشرب أم تتصدق بتلك الأموال للفقراء والمساكين؟ وشكرا لك. كلاهما مشروع، وإذا استطاعت أختك باش تجمع بينهم يكون أحسن. الوليمة في مثل هذه المناسبات مهمة جدا، اللي يزيد عنده طفل ولا طفلة ولا يشري سيارة ولا يبني دار، يشري دار، يشري محل تجاري، هذه المناسبات يحبذ فيها ويستحب فيها مثل هذه الولائم. نعم. طيب، والعائلة تفرح والجيران والأصدقاء إلى آخره. أما إذا كان جمعتي بين الحسنيين، معنى ديري الوليمة العائلة والأقارب والأصدقاء، وتزيدي تتبرعي بجزء من المال إظهارا لشكر الله عز وجل، شكرا لله عز وجل على هذه النعمة. لئن شكرتم لأزيدنكم، فالشكر يديم النعم. نعم. شكرا دكتور. مع عبد الناصر من ولاية المدية يسأل مات قريبي عن، يعني يسألنا في مسألة في الميراث دكتور. عن أم وأب، أيوة، و3 بنات وأخوين شقيقين وزوجة، يسأل عن نصيب كل وارث في هذه المسألة. بارك الله فيكم. يعني وجود أسئلة عن الفرائض هذا أيضا مظهر الصحة. نعم. لماذا؟ لأنه كثير من الناس يكونوا لا باس، نهار اللي يموت باباهم ولا يماهم ولا ثم تبدأ القرة، تفترق كلمتهم. واش من السبة هي ينعقد فرطهم. بارك الله فيكم. يعني نهار اللي كانوا ما كانش، كانوا الله يبارك ثيمات وأخوة، وبعدين كي جا المال ولاو افترقوا. والناس اللي فاهمين، ناس بكري محمد صالح يقول لك نقسموا المال وما نقسموش الخاوة، ما نقطعوش الأخوة اللي بيناتنا، خاطر الأخوة لا تباع ولا تشترى في الأسواق. أما الماتريال وهذه الأشياء العقارات والمنقولات، هذه الإنسان ما عندوش اليوم يكون عنده غدوة. لذلك هذا مظهر الصحة أن الناس تسأل عن المواريث. الجواب: الأم هنا ترث السدس،
سدس الميراث. السبب لوجود الفرع الوارث 3 بنات ولوجود جمع من الإخوة. نعم. والأب يرث السدس فرضا والباقي تعصيبا لوجود البنات. هذه مسألة مهمة. معناها الأب يرث السدس عن طريق الفرض ثم ينتظر، فإذا بقي شيء من الميراث بعد إعطاء الأنصبة لذوي الفروض ما يبقى يؤول إلى الأب، لأن أولى رجل ذكر هو. نعم، لأولى رجل ذكر. الحق الفرائض بأهلها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، الحق الفرائض بأهلها. فما بقي فلأولى رجل، فهو أول يعني رجل ذكر. عندنا الإخوة والأب. نعم، هو أولى منهم. نعم، وهو أولى لأن الأخوان الشقيقان محجوبان حجب حرمين وإسقاط من قبل الأب. فالأب إذن هنا يرث السدس فرضا والباقي تعصيبا لما؟ لوجود الفرع الوارث المؤنث لهما البنات. تعصيبا بالنفس. تعصيبا بالنفس. والبنات عندهم الثلثين، يعني 3 بنات يقسموا ثلثين. أما لتعددهن. نعم. لتعددهن وعدم وجود عاصب. أما الأخوان الشقيقان محجوبان حجب حرمان بوجود الأب عن طريق الجهة، لأن الأب ينتمي إلى جهة الأبوة والأخوان إلى جهة الأخوة، وجهة الأبوة مقدمة على جهة الأخوة في الميراث. والزوجة ترث الثمن طبعا لوجود الفرع. من أدلى إلى الميت بواسطة تصح هذه القاعدة ولا؟ نعم. من أدلى إلى الميت بواسطة حجبته تلك الواسطة. نعم، من أدلى إلى الميت المورث بواسطة يحجب بوجود تلك الواسطة. نعم. الإخوة الواسطة هنا الأب فحجبه الأب. إذن الأم السدس والأب السدس فرضا والباقي تعصيبا، و3 بنات عندهم ثلثان، والأخوان محجوبان حجب حرمان، والزوجة عندها الثمن. نعم، بارك الله فيكم دكتور. إذا نجيب الأسئلة المشاهدين الكرام. طارق من قال ما يقول: أعمل في مؤسسة وجاءني أحدهم يوما يعني وقت الغداء ولم أدح يمر إلى تلك المؤسسة يعني فعيره، قال: أنت لا تصلح للعمل وإنما يعني تحمل كيس وتذهب لتطلب، كما يقول طارق، ويبدو عنه أنه يعاني إعاقة يعني. نعم، بالمناسبة ابن طارق أعرفه جيدا، هو رمز للشاب التقي النقي المؤمن العامل رغم مرضه، عنده إعاقة ولكنه رمز للصبر. نعم. رمز الإيمان ورمز نعم. لذلك حفظك الله يا ابن طارق، ربي يحفظك ويسترك إن شاء الله. أما أنك منعته طبقا للقانون فهذا واجبك. نعم. أما ذلك الإنسان اللي قال لك هذا الكلام ربي يهديه وانت راهي في ميزان حسناتك، وفعلا عليك بأن تتمسك بهذه القيم وبهذه المبادئ، وكل من سارع الدرب وصل. ربي إن شاء الله يرفع قدرك ويحقق آمالك، وربي يرزقك بزوجة صالحة، لأنه أعلم أنه يبحث عن زوجة صالحة. أسأل الله أن يرزقك يا ابن طارق بزوجة صالحة. نعم، وهم من الناس اللي رفعوا التحدي أمام الإعاقة. نعم. رشيدة من وهران تقول: أمي يؤلمها ظهرها يعني وتصلي أحيانا على الكرسي، فحكم هذه الصلاة؟ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. نعم. تصلي يعني أمك تصلي قائمة، فإذا لم تقدر تصلي على الكرسي. وإذا تعلق الأمر بالركوع يعني مثلا في هذه الهيئة تماما، مثلا تركع قليلا هكذا، تميل قليلا للأمام، والسجود أكثر من ذلك، أكثر من الركوع، من هيئة الركوع، وهي في حالة جلوس على الكرسي. نعم. على الكرسي، لأن الله عز وجل قال: لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. وفي الفقه الإسلامي كلمة يسمى بتخفيفات الإبدال وتخفيفات الإسقاط إلى آخره من أنواع التخفيفات الفقهية. وربي قال: لا يكلف في آية أخرى: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. ربي يشفي الوالدة نتاعك وربي يتقبل صلاتها. بالنسبة للسؤال الثاني، في صغرها كانت تصوم دين القضاء في رمضان ودخل عليها رمضان ولم تكمل صيام قضائها. نعم. الآن تسأل عن فدية التأخير، لم تخرج الفدية؟ تخرج فدية واحدة فقط. أولا هي تقول: لا أدري 3 أيام ولا 5 أيام. العبرة بغلبة الظن، يعني إذا غلب على ظنك أنه 5 أيام ديري 5 أيام، إذا شكيتي بين 3 و5 ديري 5 أيام، حسبي على 5 أيام. فبالتالي أنت طبعا قضيتي هذيك الأيام
ولكن الفدية تقدمي فدية عن كل يوم تأخير على 5 أيام، على 5 أيام تبرئة للذمة. تقدم مبلغ من المال، احنا قدرناه في هذا المقام تاع هل سألوا ب 2500 أقل شيء هذا المبلغ الأدنى. ولكن إذا كان أكثر فكل ما يكون خير أكثر، كل ما يكون فهو خير له، فهو خير له. السؤال الثالث عن الوالدة، تقول لها مال وتريد أن تتصدق به ولكن دون علم الزوج اللي هو والد الأخت رشيدة. نعم والله مادام والدتك عندها مالها الخاص، هناك ما يسمى باستقلالية الذمة المالية للزوجة. يعني الوالدة نتاعك عندها مالها الخاص وبابك عنده ماله الخاص، لذلك كاين ميراث بين الزوجين. ولو لم يكن هناك يعني استقلال الذمة المالية لما تحدثنا عن ميراث الزوجين. الحي من الزوجين يرث الميت. ولكن فقط نفتح قوس خفيف إذا كان تسمح محمد صالح. بعض الناس يعتقدون بأنه كي يجيب زوجة نتاعو يقول أنا هو المصرف نتاع الدار، كذا مسواق بخام كل شيء دقفوسي وكذا مضبار كذا قرب بخام هذا خدمه ينفغيغ إلى آخره. معناه يولي كما نقولوا يحقرها، يعني يحرمها من كل شيء، سواء عندها راتب ولا عندها ميراث. ربما يموت باباها ولا جدها يقولها روحي جيبي الميراث وجيبيه لهنا وأنا نتصرف فيه. يعني هذا يعتبر استيلاء من غير وجه حق على أموال الزوجة. وهي أيضا من حقها أن تتصدق، من حقها أن تتبرع بذلك المال لترتقي في مقامات الكمال، لتحظى بالأجر الكبير عند الله سبحانه وتعالى. حتى ولو تصدقت بمالها دون علم زوجها فهذا أمر جائز ولا حرج فيه، وهو يخصها لا غير. نعم لا غير. وإذا كان الاحترام يعني طلع لنا المستوى تاع الاحترام يكون تشاور على كل شيء فذلك أفضل. ولكن إذا كان هو يعترض، تعلم أنه يعترض، فلا حرج أن تتصدق دون علمه. متى يكون سجود السهو؟ السهو القبلي والبعدي طبعا. هي سألت مطلقا يعني. مطلقا. نعطي بالمثال يتضح المقال. إذا كان مثلا واحد باش يقرأ مثلا في سورة، مثلا في صلاة الظهر يقرأ سورة الفاتحة وسورة في الركعة الأولى والركعة الثانية. وبعدين غفل ما قراش السورة الثانية، ما قراش يعني اكتفى بالفاتحة، هنا عليه سجود السهو قبلي. يعني كي يكمل التحيات تشهد قبل أن يسلم يسجد سجدتين، يسمى سجود السهو القبلي. والسجود السهو البعدي مثلا إذا كان طبعا صلاة العشاء عندها 4 ركعات، إذا كان واحد من الناس صلى 5 ركعات يعني صلى 4 ركعات وبعدين ناض وانفصل يعني عن الأرض، فتفكر أنه هذه الركعة الخامسة، يكمل يوقف يقرأ سورة الفاتحة ثم يركع ثم يسجد. فبالتالي هو انتبه بأنه صلى 5 ركعات في العشاء. ماذا يصنع بعد السلام؟ كي يسلم يعني يخرج من صلاته ثم يركع يسجد سجدتين تسمى سجود السهو البعدي بعد السلام. هذا إذا فيه إضافة أمر من الأمور على الصلاة، ويكون السجود بعد التسليم. إذن السجود قبل السلام يكون في حالة النقصان، في حالة النقصان إذا أنقصنا شيء من الصلاة، والبعدي في حالة الزيادة، ولكن في تفاصيل فقهية. إذا اجتمع نقصان وزيادة في صلاة واحدة نعم ماذا يكون؟ السجود السهو البعدي القبلي هو الغالب، هو الذي يغلب. إذا كان اجتمعت النقصان والزيادة فالسجود السهو القبلي هو الغالب. نعم. الأخت نصيرة من مدينة العلم ولاية سطيف تبعث بأسئلة كثيرة. من بين هذه الأسئلة دكتور سعيد تقول: متى يكون قنوت صلاة الصبح؟ هل يكون بعد الركوع أو قبله؟ وهل نستطيع أن نطيل في الدعاء إلى وقت طويل أم كيف يكون الأمر؟ نعم. ونختم بسؤالها. نعم. يكون القنوت بعد قراءة السورة من الركعة الثانية قبل الركوع. نعم. قبل الركوع يقرأ دعاء القنوت، هذا المعروف في المذهب المالكي. ولكن في المذاهب الأخرى يصح أن يكون دعاء القنوت بعد الرفع من الركوع، دعاء النوازل. نعم. شكرا لك دكتور سعيد، بارك الله فيك وفي علمك وزادك الله من واسع فضله. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وترقبوا إعادة لهذا البرنامج 3 مرات يوميا، عند منتصف الليل وفي 5 صباحا وعند 11 ظهرا صباحا أيضا. إذن نضرب لكم موعدا متجددا غدا إن شاء الله، ونترك الجميع في رعاية المولى وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.